عايزة أعدي، ممكن لو سمحت تطلعني؟ طب ممكن تفتح النور بعد إذنك؟ لا اللي فوق لو سمحت يا أحمد، أنا عايزة أمشي. لا لو سمحت أنا عايزة أمشي. طب يعني هو غلاسة؟ أنت بتعمل يعني واقف بتاكل فستق وقاعد متسلي نفسك، وانا بقى طز فيا لو سمحت بعد اذن حضرتك انا عايزه امشي. يعني ايه مش فاهمه انت؟ ايه يعني عامل نفسك راجل عليا يعني ولا ايه؟ ايوه لو سمحت عايزه امشي. مش هتمشي. طب انا بقى همشي هتشوف بقى.